السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كامل مزيان وصحيحتكم بخير. اليوم غادي نشارك معكم فيديو ديال المشتريات. هنا كتشوفوا معايا هاد ال pack، هاد ال pack جاني هديه، فيه الصابون، فيه الريحه، فيه الكريم، فيه الغسول، فيه حتى ديك الشبكة باش كنديروا الصابون، وفيه الزيت، فيه المرطب، يعني فيه pack فيه كل شيء. صراحة زوين بزاف، وحتى الروايح ديال المنتجات ديالو حتى هما زوينين. كان جاني هديه. وهنايا غادي نشارك معكم هاد الفليلات هادو، تقدروا تشريوهم لبنياتكم ولا حتى البنات اللي كيبغيو يديروهم فوق الزيف، او البنات اللي ما دايرينش الزيف فتقدروا تشريوهم. يعني انا عجبني هذا، فيه هو كحل وفيه دوك الحجيرات موف، زوين بزاف عجبني. فتقدروا كما قلت لكم تشريوهم للبنيات ولا حتى البنات الكبار اللي ما دايرينش الزيف يقدروا يديروهم. هنا غادي نشارك معكم هذه زوينة بزاف عجباتني، حتى هي جاتني هديه، جاتني مع نفس ال pack. الصراحة فيها بزاف ديال الريوس، واللي عجبني فيها اكثر هو ديك البواطه ديالها. يعني البواطه عملية بزاف، يعني شوفوا معايا البواطه عملية بزاف، يعني تقدروا مثلا باغيين تسافروا او شي حاجة تديوها معكم فتقدروا تهزوها في ال sac، يعني ما كتاخذش مساحة كبيرة. يعني شوفوا معايا راه عندها 4 ديال الريوس، كل واحد ولاش كيليق. والبواطه يعني شوفوا البواطه عجبتني بزاف، عملية كما قلت لكم، تقدروا ديروها معاك، تديوها معكم فين ما مشيتو. يعني شوفوا معايا فيها ديال المساج، فيها المهم فيها 4 ديال الريوس زوينين بزاف، وزوينه هي بزاف. يعني مثلا صراحة cadeau واعر بزاف، انه يعني كان بعض المرات كنجيبو بعض الحوايج ما كيكونش الانسان محتاجهم وكنجيبهم ليه، فمن الاحسن اللي بغى يدي هديه يدي شي حاجة اللي الانسان محتاجها وغادي يستعملها. فهي بالريوس راه كنركبوا فيها كل راس بوحدو بطبيعة الحال. يعني شوفوا معايا البواطه ديالها اللي حمقاتني بزاف، زوينة كتسد بهذيك الطريقة، وكنقدروا نديوها معنا كما قلت لكم فين ما مشينا. هنا غادي نوريكم شي حوايج خديتهم من انفا 55. كانوا دايرين فيها ال solde، وخديت منها هاد الحلقات هادو، دايرين تقريبا 15 درهم للوحدة. يعني شوفوا معايا راهم زوينين، وهي الفا 55 كاع الاكسسوارات ديالها زوينين وكيديروا ثمن مناسب. يعني مثلا هنايا هادو بثلاثة خديتهم كل وحده كما قلت لكم ب 15 درهم، هادو حتى هما زوينين. يعني بالنسبة للبنات اللي كيديروا الحلقات بزاف، فراه الفا 55 كان دايرة ال solde وعندها داكشي زوين. وهنايا من نفس الماركة خديت هاد النضاضر، حتى هما كانوا دايرين ليهم ال solde، يعني ما غاليينش بزاف، تقريبا دايرين 20 درهم. هما كيديروا في شهر 9 كيديروا ال solde كاع المنتجات ديالهم. وهنا غادي نشارك معكم هاد ال sac اللي هو بحال pochette، ولكن يعجبني بزاف وزوين، يعني نقدروا نديوه للبحر ولا نهزوه حتى هكا عادي. هذا خديته الصراحة غالي بزاف، يعني شوفوا معايا الشكل ديالو شحال زوين انيق، وعجبني بزاف لان شحال وانا كنقلب على شي sac فحال هكا. يعني الداخل ديالو راه كبير، يعني كما كتشوفوا معايا كبير بزاف، يعني تقدروا تهزوا فيه بزاف ديال الحوايج، تديو معكم فحال هكا البحر، خروجه فحال كتهزوها، يعني خروجه عادية تقدروا تديوه. يعني شوفوا الداخل ديالو راه واسع، تقدروا ديروا فيه بزاف ديال الحوايج كما قلت لكم. وفيه هذاك القليب الجنيبات ديالو راه شوفوا معايا كيفاش دايرين، وغادي نوريكم من بعد ما درت فيه شي تخربيق عمرته باش يبان لكم، ودرت ليه الصمته، فغادي نوريكم الداخل ديالو. يعني راه درت فيه ريحه، ودرت فيه déodorant، درت فيه l'écran، وبقى عامر. يعني تقدروا ديروا فيه بسطام، تقدروا ديروا فيه بزاف ديال الحوايج. يعني راه بقى قلت لكم بقى عامر، سمحوا لي بقى خاوي. وشوفوا حتى الشكل ديالو كيجي خطير بزاف. بالنسبة للثمن ديالو ب 40 درهم، لقيتو مولاهم داير لهم ال solde 40 درهم، زوين بزاف كما كتشوفوا معايا، عجبني الصراحة عجبني. وفيه هذاك ال motif ديال القلب حتى هو زوين. يعني شوفوا معايا الشكل ديالو واعر، يعني راه باقي فيه مساحة كبيره، تقدروا تهزوا فيها بزاف ديال الحوايج، يعني تقدروا تهزوا فيها بسطام، سوارت، يعني راه باقي فيه اتساع. وحتى الصمطه ديالو حتى هي زوينه. كاين في هاد اللون، في ال beige، beige في بيج، وكاين marron، الصمطه ديالو marron هو بيج. وهنا غادي نتشارك معكم مشتريات ديال العيد مولد النبوي الشريف او ذكرى عيد مولد النبوي الشريف. غادي نشارك معكم هاد البيجامه هادي، خداتها اختي. الصراحة غير بغيت نشاركها معكم باش تشوفوها وتاخذوا فكره، حتى نتوما اللي عجباتكم تقدروا تمشيو تشريوها من درب السلطان. وخديت هاد القطن هذا ديال العينين، خديته من بيم بزاف. وخديت حتى هاد الصباغه، صراحة اول مرة غنديرها، بغيت نجربها، من لوريال. وهاد bain douche هذا حتى هو جاني هديه، الريحة ديالو خطيرة بزاف، تقدروا تلقاوها عند الناس اللي كيبيعوا الماكياج، راه كيكون عندهم déodorant، كيكون عندهم bain douche. وهنا خديت هاد الثوب هذا، بغيت نخيطو جلابه، ثوب كريب، اللون ديالو واعر بزاف، يعني مع التصوير راه ما عطاش، ولكن في المباشرة راه الثوب ديالو زوين بزاف. وخديت هاد التريكو هذا من عند واحد السيد كيبيع بزاف بزاف ديال زعما فحال هكا تيشورتات نص كم، كيبيع السراول، القبيات، كاين حتى هو في درب السلطان. والثمن ديالو راه يعني الثمن عنده راه ما غاليش بزاف، يعني كيدير ثمن مناسب يعني للجميع. هاد التريكو هذا طويل وفيه افتحات في الجناب. صراحة من شحال هادي وانا كنقلب على شي حاجة بحال هكا اللي تكون واسعة وطويلة، فكانوا هادو هما المنتجات اللي خديت او اللي خدينا في عيد مولد النبوي الشريف. هنا غادي نتشارك معكم هاد ال pack هذا، هو ديال الورد. الصراحة هذا هو ما شريتوش، السيد اللي انا كناخذ من عنده الماكياج وداكشي فهو عطاه ليا هديه، عجبتني بزاف هذيك باش كيتحل تشك تشك، يعني زوين بزاف، يعني عجبتني. وهو كله ورد، فيه 4 ديال المنتجات، فيه هاد الريحة الصغيرة هذه، تقدروا مثلا تديوها معكم ديروها في ال sac ديالكم، صغيرة ودار في ال sac، يعني الريحة ديالو راه ورد في ورد، يعني كله ورد، زوينة الريحة ديالو. وهنا كاينه هاد الريحة ديال الشعر، حتى هي نفس الحاجة، وهذا هو الاسم ديالها الا بغيتو تاخذوها. بالنسبة لهاد ال pack هذا راه زوين بزاف، وتقدروا تديوه مثلا البنية اولا لشي حد بحال هكا عزيز عليه الورد، تقدروا تديو ليه هاد ال pack هذا. والكريم يعني معاهم حتى الكريم، يعني الروايح بثلاثة ومعاهم كريم. الكريم باقا ما جربتوش اصلا، باقا كلشي ما جربتوش. المهم الريحة ديالهم راها خطيرة زوينة بزاف، والاسم ديال la marque هو هذاك. عن طبيعة الحال راه ورد، وكما قلت لكم يعني تقدروا تديوه cadeau، تقدروا تديوه في البنية في عيد ميلاد، او مثلا شي حد فحال هكا تقدروا تجيبوه تديوه ليه cadeau، في حاله يعني ما بغيتوش، بغيتو تديو شي حاجة بحال هكا اللي كتفرح شي حد. بالنسبة لهاد المعطر هذا ديال الجسم، هو ريحته خطيرة بزاف بزاف، يعني راه عندي انا وحده، ولكن هذا بالذات يعني مختلف على اللي عندي، فالريحه ديالو واعرة بزاف. وهذا هو ال pack، يعني تقدروا كما قلت لكم تشريوه للبنيه ولا تشريوه لروسكم، علاش لا، ولا تديوه لشي حد ينفع كهدية ك cadeau، ينفع بزاف. بالنسبة للثمن ديالو الصراحة ما عرفتش، كما قلت لكم وراه هديه. وبالنسبة للبيجامه فهذا بغيت نوريكم الشكل ديالها كيفاش داير، يعني هي طويلة وفيها جوج ديال الطريزات في الصدر، والكميمات ديالها كيجيو فحال هكا، كتجي فيهم الطرزه وكيجيو محلول لكم من الفوق، وكيجيو فحال هذا الشكل هذا. اللون ديالها زوين وحتى البروديه باردة. شوفوا معايا لكم الاخر، الصراحة انيقه بزاف. وزوينه، وهي فيها الالوان، يعني فيها المطارد، فيها الزيتي، فيها القصبي، فيها الاحمر، يعني فيها الالوان كاملين. بالنسبة للثمن ديالها فهي دايرة 200 درهم تقريبا. وهنا بغيت نشارك معكم هاد الكسوة هادي، صراحة فنه والالوان اللي فيها واعرين. بالنسبة للبنات اللي ما دايرينش الزيف فهذه راه زوينة بزاف، يعني تقدروا تخرجوا بها، تمشيو بها للبحر، واعرة بزاف وبارده، فيها بزاف ديال الالوان، يعني ما كاينش غير هاد الموديل هذا، فيها بزاف ديال الموديلات وبزاف ديال الالوان. الثمن ديالها الصراحة ما عقلتش واش 120 ولا 130، ما عقلتش الصراحة الثمن ديالها بشحال. حتى هي زوينة بزاف. انا بالنسبة لهذه كنلبسها غير في الدار، اما البنات اللي ما دايرينش الزيف راه تقدروا تشريوها.